وكل شيء فعلوه في الزبر. الله أكبر ما شاء الله. بس عليك. وكل صغير وكبير مستقر. ما شاء الله. ما شاء الله. إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. الله أكبر. سنة يا شيخ. اللهم اجعل بارك الله. في مقعد صدق عند مليك مقتدر. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان. ما شاء الله. عليك. خلق الإنسان علمه البيان. ما شاء الله. اللهم زد بارك الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. ما شاء الله. الشمس والقمر بحسبان. والنجم والشجر يسجدان. والسماء رفعها ووضع الميزان. ما شاء الله. والسماء رفعها ووضع الميزان. ألا تطغوا في الميزان. ما شاء الله. عليك. اللهم زد بارك الله. وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة. الله أكبر. سنة يا شيخ. فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام.
فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله